Azul fellawen. اليوم ندير لكم un dessert بال chocolat. ان شاء الله تعجبكم طريقتي. sans cuisson، un dessert sans cuisson، تجي كيما الكيك ولا كيما مسكوتشو بصح sans cuisson. هنا في la casserole درت بيضة واحده. ديروا المقادير: بيضة واحده، انا عندي نصف لتر تاع حليب، عندي جوج معالق كبار تاع كاكاو هذيك البني، هنا عندي جوج مغارف كبار تاع مايزينا. هنا درت النص هاد قست بال هذيك ال verre تاع 240 مليلتر، درت نص سكر، سكر normal حرش، هاوليك سكر حرش من تحت. درت جوج معالق كبار تاع ال flan chocolat. وهنا bien sûr عندي البسكوي، عندي بسكوي ها درتو هكذا، درت هذه الطريقه، هذه la marque، pardon، هذه la marque هذه simple. درتو هكذا فتتو، ماشي صغير بزاف ماشي كبير بزاف. voilà نديرو la crème d'abord. ها درت un œuf هنا ثم ملالت. انا غدايا خمر السكر، السكر avec ال flan، la maïzena، la maïzena اللي غندخل. voilà انا الكاكاو هنا غير نسمي غيفكي وحده وحده. شوف سعر الكغيو. درت هذاك الحليب كامل. voilà نعاود المقادير: درت نص كيلو حليب، نص لتر تاع حليب، جوج مغارف مايزينا، جوج مغارف flan chocolat، نص كاس سكر cristallisé، بيضة واحده، جوج مغارف كاكاو. كي نديرو فوق النار حتى يثقل، ومن بعد نزيد له 50 غرام تاع chocolat tablette. نديرو فوق النار، من بعد نوليو. هكذا سخونه، نزيد لها هذاك الشوكولا هاوليك. je mélange حتى تذوب. نكملو هكذا، من بعد نوليو نشوفو كيفاش نكملها. فتت هكذا les biscuits كيما كتشوفوا هكذا كبار. ومن بعد نديرو هذاك ال mélange اللي درناه هنا. voilà نخلط الكل هكذا. انا وجدت هنا عندي moule تاع الكيك، وعلموا اي moule عندكم. درت له هكذا ال papier sulfurisé. نخلط نخلط مليح. سخونه، لازم تخلطوها سخونة هكذا هكذا. دوكا نديروه داخل ال moule. شوفوا هكذا نديرو، من بعد نوليو. انا درتو داخل ال moule هكذا، شوفوا. voilà نديرو هكذا، نديرو في ال frigidaire au moins 6 سوايع، 6 heures هكذا. ومن بعد كي يبرد نوليو نشوفو كيفاش نقدمو. الكاطو تاعنا واجد، ال dessert تاعنا. عندي واش زينتو بواش كاين في الدار. درت شونتيي، درت كاس بحليب، كاس بودرة شونتيي، جوج مغارف تاع Twisco، chocolat poudre تاع الدراري، ضربتهم بال batteur. زينت من فوق، درت chocolat râpé chocolat وزينت. هذا ما عندي في الدار، نتوما واش تحبوا. دوك نقسم لكم morceau تشوفوه الداخل. شوفوا كيفاش جا. voilà voilà كيفاش جات الطبقات هادوك ها تاع les biscuits داخل. شوفوا كيفاش جا طري. شغل البسكوي جا يجي يابس. شوفوا ها جا طري كما المسكوتشو. voilà، هاوليك. ان شاء الله تعجبكم الطريقه، مليحة لاعياد الميلاد، مليحة للسهرات. ان شاء الله تعجبكم طريقتي. هاد عيوض قبيليت décorer la chantilly، خدمة ال beurre نويفكيا ال beurre، la chantilly، la poudre. انا غسلت غنجاوين شوكولا ولا chocolat en poudre de Twisco، رويت ال batteur، ومن بعد خدمت ثاك سفلى، décorer ثاك سفلى، râper غاس الشوكولا، شي طحين شوكولا ف سكرفت الماء، décorer شوية كون نتيت خممتيني لنكخام يعني لنكخام خدمت décorer سفلى، زعما تجم تسكني قلا زعما تخدمت ال chocolat fondant. voilà، كنت تجا la recette كيا، ان شاء الله كنت تعجب. voilà، الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله.